خلال الأيام الأولى للإسلام في مكة، تحدى الكفار النبي محمد صلى الله عليه وسلم للقيام بمعجزة لإثبات نبوته. استجابة لتحديهم، توسل النبي إلى الله في إحدى الليالي بإرادة الله. تم منح علامة رائعة للأمة القمر. هذا الكرة المتوهجة الساطعة جدا تم تقسيمها إلى جزئين متميزين. ظهر جزء على جانب واحد من جبل هيران، بينما ظهر الآخر على الجانب الآخر. لقد رأى الكافرون هذا الحدث المعجزة بعينيهم، لكنهم رفضوا الحق. ذكروا هذا الحدث في القرآن في سورة القمر: لقد اقتربت الساعة وانقسم القمر إلى جزئين، وإذا رأوا معجزة يبتعدون ويقولون هذا سحر. بالنسبة للمؤمنين، كان تقسيم القمر معجزة عظيمة، تذكيرا بقوة الله ونعمته. لا تزال شهادة إلى يومنا هذا على قوة الله ورسوله العظيمة وأهمية الإيمان